بصح انا ما تقعدش تهضري على ما درتي درتي وتهضري على ما بلي دارت. انا ما دارت ما دارت، ربي معاها، هذه حياتها. شا بين نقتل امه، بين نضرب امه، شا بين ندير؟ ربي وصى على الام اختي، صاي ربي. انا ما نعرفش ندير. طيب خوتي والناس ما ديروش على هاد هاكا جهلتني خوتي. انا ما نبغيش نهضر jamais في live، هدرت على هاد الصوالح دايما نطلع نضحك ونروح. بصح من وصلت تهدر على امه، خالاتي، جداتي، اختي صغيرة، اختي عندها 11 عام ولا تهدر عليها بالكرش. انت مريضه على بالكي، انت مريضه. روحي عسي روحك، روحي شوفي روحك بلا مكياج ومن بعد هضري على امه وهضري على خالاتي. ديري live بلا مكياج كيما رانا نهضر، ديري live بلا مكياج وروحي هضري على الناس. صاي تقولش تهضري على الناس. الله يرحم بوك اختي، الله يرحم بوك. انا انسان قلت لك الف خطره، انا انسان تاع sport تاع بولو. ربي لا كاتب لي ننجح ان شاء الله ننجح. وصالت انا انسان تاع بول تاع بولو، وصالت les entraînements خاطيني حاجة اخرى. ما كنتش لاهي لها ليه في les entraînements تاعي، ليه في الهم تاعي. مشيت تشوفي واحد هكا قال هذا مه، قال انتي ولادك كلاولك دراهمك، قال انتي مريضه اختي. انا لو كان عيني ناكل دراهم ماما ولا نتكل على ماك راني قاعد في بلاد ونضرب matériel ونطغى عليهم، نطغى عليهم كاع. شغل انا خاطيني. انا اختي طلعت نلعب باش ندير وحدي، صحيح ما كانت تشري لي تعاوني، c'est vrai ما نكذبش، c'est vrai انا كنت صغير ما تعاوني حتى الان راني صغير، ما تشري لي تعاوني دير لي كل شيء. بصح دروك انا طلعت باش ماشي انا ما كاع اللي درتها لي اختي، الحلم تاعي نرجع لها غير شوية، بين نرجع لها au moins نرجع بين كيف نفهمك كاع اللي دارته ما قادش نخلف لها كاع اللي دارته لي. لا بغا malgré ما تقولي بخير عليها وكاع، لا بغا ما عندهاش الف، بصح انا ما دارت لي صوالح، دارنا complet داروا لي صوالح ما قادش ننساهم في حياتي. داروا لي صوالح vrai ما تقديش تستوعب بيهم كاع. صاي اختي، parce que انا عندي جداتي وخالاتي واختي صغيرة وما.